عم السلام عليكم ورحمة الله. طبعا اليوم 1 محرم، وهذا الكلام لبعض الناس اللي ما عندها سيطرة على النسوان. ترى فشلة مرة من تطلع بنص المواكب وتطلع بنص الولد، فشلة استحي شوية. لا مرتك ولا اختك ولا مرت اخوك ولا امك ولا بنتك، فشلة هاي لا عندك سيطرة عليها، فشلة وعيب، استحي شوية بنص المواكب وبنص الزلم، فشلة ترى. تريد ان تواسن زينب اقعدن ببيوتك لا تطلعن، فشلة وعيب ترى. طبعا انا ادري اغلب الناس ما راح ترضى على هذا المقطع، بس اهم شيء ارضى الله، اهم شيء كلامي الله راضي بيه. المواسع على زينب هيك ما مقبول، زينب تستحي من خيالها تشوفه، تواسنها على اخوها بحمره والمكياج وبنص المواكب هاي معروفة، خلنها بكتر كن هاي المعزيات، الكحله من الدمع بالعين مكشوفة، بصوش بزلم كن مالك الرداد، وهذا غلط بعيونك تشوفه، بس هذا غلط بعيونك تشوفه.